بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. يلا بينا يا شباب ناخد حصتين ونصلي على النبي ونخش في الموضوع على طول. الأستاذ معاذ محمد بيقول احنا كنا عملنا فيديو عن ازاي تطلع المادة من الكاوتش، فالراجل سأل سؤال، يعني هو بدأ يظن ان احنا بنقول دلوقتي ان المادة وحشة، وبيقول هي المادة مضرة. شوف يا أستاذ معاذ، هي مش مضرة بمعنى الكلمة يعني، بس هي في ساعات كده بتعمل شوية حاجات كده في ناس ما بتحبهاش يعني انت ممكن مثلا على سؤال على سؤالك لو بتعرف ساعات كده تقوم جايه في وقت كده وعاملة هزة في الموتوسيكل، ساعات رجة في الموتوسيكل وانت على سرعة عالية، طبعا الموضوع ده بيبقى مزعج شوية، انت بتقلق قوي ساعتها. هو قال ايه الرجة دي؟ هو انا هقع دلوقتي ولا ايه اللي حصل؟ ولا دي زلطة ولا دي طوبة جت ولا ده مطب ولا ده ايه؟ بتعمل رجة للناس الجراية اللي هي القراصة على الموتوسيكل اللي بتيجي على طول، في ساعات بتعمل الحركة دي. ثانيا هي بتحرمك شوية من اللحام، يعني انت خلاص حطيت مادة مش هينفع تحط ماده تانية، خصوصا ان بقى في بعض الاحيان او بعض انواع المواد او تقريبا كله بعد فتره معينه كده الماده ما تبقاش كفاءتها عاليه، فتبص تلاقي في خرام بتنفذ برغم ان الموتوسيكل بيكون فيه ماده، ورغم ذلك في تنفيذ، فانت هنا مش نافع تلحم، وفي نفس الوقت في ماده، فانت بتبقى دلوقتي في ازمه. حتى لما بتيجي تغير وتحط ماده تانية، الماده القديمه اللي هي ما بقتش قوي لسه موجوده برضه، فبتعمل الحكايه دي. فهي مش قصه مضره ولا حاجه، لا، من مفهوم انها مضره هي مش مضره، ولكن زي ما بقول لك هي لها بعض التبعات كده اللي الناس بتحاول تتجنب الموضوع ده. عشان كده احنا بنقول طالما الموتوسيكل جديد ما تحطش الماده، وتجنب الحاجات دي واللخبطه دي كلها. انما لو الفرده بتاعتك قديمه خلاص حطها، هو كده كده انت بتبقى في الربع الاخير من عمر الكاوتش، يعني ده الموضوع يا محترم. الاستاذ 016 بيقول يا ريس ركز، احنا كنا عملنا فيديو عن ازاي تعرف ان الكاوتش بتاعك لازم يتغير. فالراجل بيقول ركز يا عم، ايه عايز ايه بس؟ ما ركزناش في ايه؟ بيقول ما قلتش ليه الحل ان انت ممكن تقلبه شامبر. شوف يا استاذ زيرو هو انا ما ينفعش الومك على حاجه، او انت ما ينفعش تلومني على حاجه ما قلناهاش. تمام؟ اللوم يا استاذ زيرو، ركز انت الله يخليك، اللوم بيكون على حاجه انت قلتها غلط، فانا اطلع الومك اقول لك يا عم الكلام اللي انت بتقوله غلط ويضر الناس. انما حاجه انت ما قلتهاش اقوم انا الومك فيها؟ لا، صف النيه بس كده، لان ده على طول بتتفهم ان النيه مش صافيه بس على طول يعني. تمام؟ فركز انت يا محترم، واعرف ان في حاجه اسمها كلام انا ما قلتوش ما ينفعش تعتب عليا فيه. وهل تعتقد يا محترم استاذ زيرو ان انا خلصت الكلام اللي في الدنيا كله في الفيديو ده وقلت لك خلاص كده الكلام خلص واحنا ما عدناش هنتكلم؟ ما احنا يا عم بنتكلم اهو، شغالين اهو، وملحوقه يا سيدي عادي، ما تيجي وقت مناسبه وحاجه زي كده بنتكلم فيها. فقصه التركيز هي مطلوبه من حضرتك، ان حضرتك تكون عارف ان الواحد لما ما بيتكلمش في حاجه ما ينفعش تلومه تقول له ما اتكلمتش في دي ليه الكلام ما خلصش يا محترم، كده القصه يعني. ثانيا احنا ما قلناش كل المشاكل من جميع النواحي في الفيديو اللي هو كان 3 4 دقائق، يعني اكيد في حاجات ما اتقالتش يعني، والاهم بالنسبه لنا هو الكلام اللي بنقوله يكون صح، لكن اللي ما بنقولوش احنا ما قلناهوش. الاستاذ هشام عباس بيقول ايه حضرتك في زيت كالتكس هافولين 2050 ايزي 40 الاي بي اي اس جي؟ من حيث هافولين كاسم ما فيش غبار عليها خالص، يعني ما فيش حاجه في مشكله عند الشركه دي ان انا اقول لك ما تجيبهاش، لا، الاسم ما فيش منه مشكله خالص، وتقدر تجيب منها زيوت مفيش مشكله. دايما الرجاله احنا بنقول الاسم، طب مواصفات الزيت نفسه، مواصفة الزيت نفسه أهم من اسم الشركة يعني. فالاسم يا محترم مفيش مشكلة، إذا كانت المواصفة دي ماشية مع موتوسيكلك فهاتها على طول، ما تقلقش من اسم هافولين يعني. لم يثبت إن في مشكلة في هافولين يعني. الأستاذ رامي فؤاد المغربي بيقول بيحصل معايا كركرة في الغيار التاني مش عارف ليه. السؤال ده اتكرر يا شباب شوية. شوف، هو عيب سواقه يعني، مفيش مشكله في الموتوسيكل مبدئيا كده، من قبل ما اشوف من غير فحص موتوسيكل من غير حاجه، معظم الرجاله اللي سالت هي كانت المشكله في السواقه. ايه المشكله بالظبط؟ لو انت مصغر ترس فالمشكله هنا تتضح اكتر، واخد بالك؟ خلينا ان انت مش مصغر ترس والمشكله ده حاصله معاك هنا يا محترم. على طول هقول لك القياده كالتالي: شبع الغيار الاولاني بالقدر الكافي. ثانيا وانت واخد التاني، انت لسه مستلم التاني، ما تقومش فاصل، لا، اهدى مع الموتوسيكل، اهدى. الموتوسيكل مش هيقوم ناطر نفسه مره واحده في اول الغيار، بقرص عايز تقرص في نص الغيار كده او في اخره، في اخر الغيار تقدر تقرص هيجيب معاك، انما في اول الغيار تك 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 لا، مش هيقدر، الموتور مش هيقدر يجر، انت مديله ترسه اعلى اسرع فمش هيقدر يجر، واخد بالك يا محترم؟ فالقصه كلها ايه يا محترم؟ شبع الغير الاولاني بالقدر الكافي. بقول لك شبعه او احرق قلبه، انما من الواضح انك بتنقل بدري شويه، اديله حقه. القصه دي انا لاحظت ان معظم الرجاله اللي سالت فيها بتبقى مشكله سواقه بس. انا مطمن على الموتوسيكل بتاعك من سؤالك، انا مش قلقان على حاجه في موتوسيكلك، انا شايفها سواقه محترم. الاستاذ رمزي ادهم بيقول الفرده اللي قدام فيها مسمار، هو مش عايز يحط ماده ان الفرده لسه جديده، هو يا دوب يعني دخل فيها مسمار، وقال انه مش هينفع يحط ماده لان
الخامه اللي هو جايبها دايموند، بيقول للاسف خامه زباله، وناس كتير نصحوه ان هو يجيبها وطلعت خامه زباله. قلت 20 مره النصائح ما بتتاخدش من اي حد مبدئيا يعني. خد بالك في عمليه تجاريه في الموضوع، في ناس مش فاهمه حاجه، في ناس بتنقل وخلاص، وفي ناس فاهمه يعني. فالنصيحه طالما هتاخد بيها لازم تاخدها من حتت انت مطمن لها. واخد بالك؟ ما بقولش خد من هنا ولا من هنا، براحتك، بس دايما تكون مطمن ومش بالاغلبيه ومش بالاجماع. وانا جبت لك البوستات اللي تحتها هاكس، وكل الكومنتات والنصايح هاكس في هبل في هبل. تمام؟ فمش ان كذا واحد قال لك فانت، لا مش كده خالص يا جماعه. الموضوع مش ان كتير قالوا لك فهي كده، لا والله. الناس بتنقل وخلاص، وده بينقل وخلاص، وده بينقل وخلاص. وفي واحد شاف الكومنت الاولاني بيقول لك كذا وهو مش عارف، قوم يرد زي الكومنت الاولاني، قوم انت تقول كل الناس اجتمعت. لا، قصه ما بتمشيش كده. تمام يا محترم؟ هتعمل ايه دلوقتي؟ هسيب لك فيديو تحت عن افضل نوع لحام هتلحمه. الاستاذ محمد حجازي بيقول عمر الماده كام وطريقه تغيير الماده. الاستاذ محمد سال سؤال حلو الحقيقه، انا شايفه سؤال حلو. عمر الماده كام؟ شوف يا استاذ محمد، موضوع عمر الماده ده موضوع مطاط شويه. انا مش شايف حاجه ثابته، انا بكلمك هنا على عملي. واخد بالك؟ انا مش شايف حاجه ثابته لاداء الماده بصراحه. ان بتلاقي نفس الماده قعدت 6 شهور وبدات تنفس نفس النوع، ونفس النوع قعد مع ناس تانية بناء على التجربة سنتين وشغالة كويس. فالموضوع يا محترم انا شايفه مطاط حبة بالنسبة لعمر المادة. عشان اقول لك غير المادة على 6 شهور، لا، ممكن يكون لسه فيها شوية وشوية حلوين كمان. وعشان اقول لك اقعد 3 سنين وسنتين، غالبا مش هتجيب معاك القصة دي. فخلينا نعمل ايه؟ خليك انت تمسك في الكلام الموثوق فيه، اللي هو ايه؟ طول ما الخرام مسدودة ما تغيرش المادة. بدأت انت تحس ان الكاوتش بقى بيريح برغم ان في مادة. ما هو ده بتحصل يا شباب، خد الخبرة بقى. بيبقى في ماده وتبص تلاقيه بيريح بعد فتره كده من استخدام الماده، بتلاقي الكاوتش بيريح. تسيبه يومين ثلاثه تروح تقيس على المقاس عند بتاع الكاوتش، تلاقي الكاوتش مريح. ما هو في ماده، اعرف هنا يا محترم ان الماده بقى فيها مشكله. خلاص. ودي بتحصل احيانا زي ما قلت لك بعد 6 شهور، 7 شهور، 8 شهور، واحيانا بتحصل بعد سنه، سنه ونص. خلاص كده. فانت خدها بقى كده بالفهلوه كده. ايه هي الفهلوه كده؟ الفهلوه كده طول ما الماده شغاله يا معلمي ما تغيرهاش. حسيت ان الكاوتش بيريح، اعرف ان الماده عطلت. هنا بقى نيجي للجزء الثاني من سؤالك، طريقه تغييرها ازاي. شوف الفيديو اللي احنا عملناه عن طريقه غسيل الماده من الكاوتش. انا شايف بصراحه، محدش قال كده ولا حد هيقول كده، انا شايف ان دي افضل طريقه لتغيير نوع الماده. انا مش عايزك تدخل ماده جديده على ماده قديمه، انا مش شايف ده حاجه كويسه. ما القديمه عطلت هتحط عليها الجديد؟ لا، ما انا شايف كده. اغسلها، اديها غسله، ومش شرط تخلصها خالص. زي بقى ان انت يعني، انت دلوقتي في واحد عايز يتخلص من الماده خالص وعايز يلحم، ده لازم ينضفها كويس ويقعد بقى زي ما قلنا في الفيديو بالظبط اللي هسيبه لكم تحت في اول كومنت، بيقعد كتير قوي عشان يخلص من الماده ويقدر يلحم. انما انت هتغير الماده في غسله خفيفه بالاريا الخفيفه، مش هتاخد وقت، حتى هيبقى في بواقي مفيش مشكله. انما انت هتتخلص هتبقى تقريبا كده الكاوتش نضيف. انا شايف كده، نظف الماده القديمه قبل ما تحط الجديده. الاستاذ سيد محمد بيقول عايز ازاي اغير رولمان بيلي 6302 للموتوسيكل من غير الدق وكده، والمصريه اجيبها منين؟ شوف يا استاذ سيد، دي من الفيديوهات، برغم ان احنا بنعمل فيديوهات بقالنا فتره مش قليله، بس دي من الفيديوهات اللي احنا لسه فعليا ما عملناهاش. دي حاجه صنعه يعني، لازم تشوفها بعينك. مش هينفع اكلمك فيها كده في فيديو وانا قاعد كده، لا، لازم حاجه شغل في الموتوسيكل. فباذن الله في اقرب فرصه، ما تخافش مش هفوت الفرصه وهعملها لك، لان ده فيديو مطلوب ما اتعملش على القناه اصلا يعني. الاستاذ محمود عبد الكريم بيقول هو ايه سبب كركره الجنزير؟ شوف مبدئيا كده عشان اطمنك، بس هو الكركره بتبقى في الموتور يعني، الجنزير مش بيكركر يعني. بس انا فاهم انت بتتكلم عن ايه يعني. اللي انت بتتكلم عنه في الجنزير ده امر غير مزعج، ما تقلقش منه، مش تشغل بالك بيه، اتعامل معاه عادي على هذا الوضع. بس انت عايز تعرف السبب وعايز تعالجه يعني. السبب هو ضبط معيار الجنزير، ما فيش فيها كلام تاني. ضبط معيار الجنزير، الصوت اللي انت بتسمعه او الحركه اللي بتحصل في الجنزير اللي انت بتقول عليها كركره دي، هي ضبط المعيار. وانت ممكن تقول ما انا ظابطها بس برضه بيحصل، لا، في مره من المرات كده هتظبطها هتلاقيها ظبطت. اربط عليها واظبط على نفس المقاس. المقصود هي محترم تخص تزييت الجنزير وشد معيار الجنزير، مش اي حاجه تانية. ما تروحش كده بدماغك لاي قصه تانية، لا، اقف عند دي لان هي دي. وعلى العموم مش تشغل بالك بيها، طالما انت ظابط الجنزير من وجهه نظرك كويس تتعامل يعني. دي مش الموضوع، مش مزعج ومش مقلق، وده مش معناه ان الجنزير هيقع ولا الحاجات دي ولا هيتقطع ولا الحاجات دي. المقصود بس الزيت وشد المعيار فقط لا غير يا محترم. ما تديش الموضوع قلق واكبر من حجمه يعني. برضه الاستاذ سيد محمد بيقول والله اغلب الصناعيه لما بيجي يشتغل في الموتوسيكل بيدهول الدنيا. انا معاك والله،
مش كله طبعا، معروفه دي، مش كله، بس في نسبه كبيره فعلا. ولذلك احنا دايما كل كلامنا حاول تعرف تعمل الحاجه، حاول يعني. بعض الميكانيكيه بيزعلوا من الكلام ده لما نقول للناس حاوز تتعلم الحاجه، حاوز تعرف الحاجه. انا عايز اطمنهم، انت كميكانيكي يا ابني طول ما في موتوسيكل ماشي على الشارع مفيش غنى عنك. انت مش هينفع تقفل الورشه طول ما في ناس راكبه موتوسيكلات في الشارع، حتى لو الناس دي كلها بتعرف تعمل شغل احسن منك كمان. انت كميكانيكي مفيش غنى عنك. كل الركبه دول لو ميكانيكيه عندهم ورش برضو، انت مش هتقفل وهتشتغل برضو. ليه؟ طالما في موتوسيكل فمطلوب ورشه ميكانيكي. فقصه ان انا اقول للناس مثلا اتعلم واعمل بنفسك واحترس والقصص دي ما تزعلكش خالص، ومش هتفرق معاك انت في حاجه خالص نهائي. امال القصه ايه؟ بتفيد الناس في ايه؟ بتفيد الناس لما يقابل ميكانيكي صبي مش عارف يشتغل فيلحق موتوسيكله وما يبص معاه. انما هو كده كده برغم انه بيعرف يعمل، معظم الناس برغم انها بتعرف تعمل بتروح برضه ساعات الشغل. انا ساعات بودي الموتوسيكل، ساعات مش رايق، ساعات مش فاضي، ساعات ورايا شغل، قرفان مقرف. انتوا عارفين ان الشغل في الموتوسيكلات وانتوا كميكانيكيه عارفين عمليه مقرفه يعني، مش متعه، هي القصه عمليه مقرفه حرفيا يعني. ففي حاجه عايزه تتعمل وانا مش رايق ولازم تتعمل، بتوديه الورشه، فانت يا ابني مفيش غنى عنك. انما القصه لما يكون اللي جاي لك ده فاهم وانت راجل ميكانيكي كويس مفيش مشكله خالص. انما في صبي فاتح ورشه او بيعك الدنيا او بيتعلم او بيخرب، فاحنا بنقول للراجل اتعلم الحاجه بتتعمل ازاي عشان يا تعملها بنفسك يا تاخد بالك ما حدش يبوظ لك حاجتك فقط لا غير يعني. فالميكانيكيه ما يزعلوش خالص من القصه دي، لان القصه دي مش هتضرهم اساسا في حاجه، طالما ان في موتوسيكل في الشارع ففي ورشه ميكانيكي. فانت يا استاذ سيد بتتكلم صح 100% بيحصل. طب اقول لك حاجه، غالبا بتروح الورشه بمشكله بتتعمل بس بتطلع بمشكله غيرها. غالبا هو ده الثابت وده اللي بيحصل لو انت ما انتبهتش لحاجتك، او لو انت رايح الميكانيكي مش قوي، مستواه مش قوي من المستويات. لو انت رايح الميكانيكي مستواه مش قوي بتخش بمشكله بتتعمل بس بتطلع بمشكله تانية. زي موضوع الدق على رمال البلي مثلا. رمال البلي مبدئيا بس السيد هو الدق في حد ذاته مش هو المشكله، لان الدق له نظام، لو بتدقه مظبوط مش هيحصل حاجه. انما لو بتدق غلط لا، ابو ام العك بقى لا. وبعدين بتدق كمان بالشاكوش على طول على البليه لا، تخريف ويبوظ لك الجنط نفسه، وما يبوظش البليه الجنط نفسه. هو ده العك. انا معاك يا استاذ سيد محمد، انا معاك في القصه دي، وان شاء الله نشوفها اقرب فرصه. واحنا بنغير البليه باذن الله نصور على طول، لان الفيديو ده زي ما قلت لك مش موجود على القناه. الاستاذ زيزو ايمن بيقول الموتوسيكل هوجن 450 كان بيجيب سرعه 110، بعد ما ظبط التكهات والهواء الموتوسيكل ما بقاش يعدي ال 100. هي المشكله في ايه؟ شوف خف التكهات شويه. تحملت التكهات زياده فعلا بتعمل تنفيذ خفيف انت ما تحسش بيه، وبتقلل السرعه طبعا زي ما حصل معاك بالظبط. فخف التكهات شويه. انت هنا ممكن تقول طب ما انا بخفها شويه بس معلها صوت. شوف لو صوت خفيف اشتغل عليه عادي، انما انت مش تحملها تمنع الصوت خالص لدرجه ان الموتوسيكل ما يجريش بقى. فالاجابه يا محترم اظبط تكهاتك على اخف شويه من النسبه اللي انت ظابط عليها. مش قصه هواء، هي قصه تكهات. تمام محترم، خفها سن. الصوت الخفيف ده في بدايه التشغيل مفيش مشكله منه، بل بالعكس انا شايف ان انسب حاجه لضبط التكهات يبقى في صوت خفيف كده في بدايه التشغيل، رنه خفيفه كده. دي ما كانتش موجوده. انت دلوقتي عايز تظبط الظبط المظبوط، اصل في ناس كل ما تسمع تقول لك لا لسه في صوت، لا لسه في صوت، لا لسه في صوت. يا عم عشان تمنع الصوت خالص هتاثر يا عم، لا هي لازم تبقى واخده حقها شويه. فالطبيعي هو الصوت ده مش الطبيعي كله طبيعي، انما المظبوط او اللي انا بظبط عليه بقى في صوت خفيف كده. الموتوسيكل تقدر تعمل بيه كل حاجه، كل حاجه، سرعه وعزم كل حاجه مع الخفيه بس سنه. انما لو الصوت ده عالي شويه لا طبعا ده كلام تاني، بكلمك في الخفيف ده. انا ده افضل طريقه للضبط. فمن الواضح ان انت ممكن تكون منعت الصوت خالص وده اللي حصل. انا شايف اجابه على سؤالك خف التكات شويه او سيبها. بص اقول لك حاجه، بس هي هتخف سيبها وما تيجي تظبطها ما تحملهاش بقى زي ما انت كنت عاملها المره اللي فاتت. انما انا عايز اقول لك مفيش مشكله، ما تقلقش يعني. هي بس ما تخفش شويه الموتوسيكل هيرجع تاني سرعته تاني عادي يعني، ولا تفك ولا تعمل، هي هتخف. انا اديتك بس المعلومه والسبب، انما سيب الدنيا زي ما هي والسرعه هتظبط شويه وقت بس كده. وبرده الاستاذ زوزو ايمن بيقول الموتوسيكل بيقطع في الاول والثاني من بقرص بنزين. الفيديو اللي انت علقت تحته زمان في الاجابه على السؤال ده بس اتكلمنا فيه عن كل انواع التقطيع واسبابها وعلاجها، بس ركز فيه شويه وشوف الفيديو بالكامل ان شاء الله تلاقي اجابه على سؤالك يا محترم.